كيفاش تطفرها في هاد البلاد. هاد الكلمة 100% من الصغر ديالك وانت كتسمعها، حتى ربط فيك واحد الحقد اللي هو كبير بزاف اتجاه البلاد ديالك. ولكن الحقيقة اللي خاصك تعرفها بأن المشكل ماشي ديما كيكون في البلاد، المشكل شي مرات كيكون في الطريقة ديال التفكير ديالك. وباش تفرها في هاد البلاد ودير الفلوس ودير المستقبل ديالك، خاصك تعرف واحد الحاجة ما كتجيش حتى لعندك، انت اللي كتصنع الفرص وانت اللي كتخلقها. حيت الا مشيت عند المشة راه غادي تهرب، الا حطيت الماكلة قدامك راه غادي تجي عندك. هكاك الحياة دايرة بحال المشة. ولنفترض جبنا اغنى رجل في العالم اللي هو ايلون ماسك، جبناه وحطيناه في بلادك فين راك عايش نتايا، وشديناه حيدنا له الفلوس ديالو كامل، راه عنده عام غادي يولي يدير بروجيات كبار اللي غادي يبقى يدخل بهم الزبابل ديال الفلوس. حيت حنايا اغلبية ديال الناس عايشين وصافي بنفس الروتين اللي كانوا عايشين عليه جدادنا في 1940، كينوض كياكل وكيخدم وكيتشكى وكينعس. تستمر الحياة حتى يديم والأمانة أمانته. داكشي كيبقى جيل على جيل، وكيسحاب ليك بأن إلا كان جدك فقير راه حتى نتايا غادي تكون فقير. ولكن واش عمرو شي نهار جلستي مع راسك وفكرتي بأنك خاصك ضروري تغير شي حاجة في السلالة ديالك؟ وإلا افترضنا فكرتي، إنما غادي يكون فات عليك شي نهار فكرتي في هاد الشيء، ولكن العقل ديالك كيوقف لك في الطريق، يقول لك stop راك غادي. العقل ديالك غادي يبقى عليك بال excuses، انت ما عندكش المهارات، انت ما عندكش العلاقات، انت ما عندكش الامكانيات باش تزيد لقدام. ولكن كاين واحد الدري الصغير كاين في الداخل ديالك، هو الوحيد اللي كيجاوب عقلك، يقول ليه كاينين بزاف ديال الناس بداو من ال zéro ووصلوا للقمة، كانوا كيبيعوا غير الميكات على البيكالات، ودابا داروا بروجيات وعندهم اكبر شركات ديال الميكا. كاينين اللي كانوا كيصوروا غير بالتليفون ودابا عندهم مصورين عالميين كيصوروهم فين ما مشاو. وهنايا كيبقى الحرب ما بين العقل ديالك وداك الدري الصغير، وانت يا طبعا جالس في وسطهم وكتشوف فيهم ومربع يديك وساكت، وكل مرة كتسكت واحد. خويا اختي راني حاس بك بزاف، كيف ما كنقول لك ديما اعتبرني كيف ما بغيت، اخ صديق او لا عابر سبيل. انت يا ماشي راك مودر في بلادك، انت يا راك غير مقابل داك الدري الصغير وعقلك، وخليتي حياتك تمشي مع الواد. دابا حاول تركز معايا شي شوية، ما عرفتش شحال في العمر ديالك دابا، ولكن اغلبية ديال الاخوان والاخوات عمر ديالهم كيتراوح ما بين 18 عام حتى ل 35 عام. هاد ال génération هي اللي راها متبعاني دابا. ودابا لنفترض بان العمر ديالك هو 25 عام، كن على يقين بان راه 25 عام وانت كدير الخاطر العقل ديالك. خلي داك الدري الصغير، حيت كل ما كيجي يهضر كتقول ليه سكت انت ما كتعرف والو. ولكن خويا اختي حاول غير مرة في حياتك اعطي فرصة لداك الدري الصغير، راه غادي تشوف العجب في حياتك. حيت داك الدري الصغير الوحيد هو اللي كيقول لك نوض خدم على راسك، نوض دير projet باش تدخل الفلوس، خاصك تكون في القمة، خاصك تكون top تجي في هاد الحياة، خاصك تستسلم نهائيا. والواقع اللي خاصك تعرفه بأن البلاد خاصك دير فيها المستحيل باش تطفرها. النصيحة الأخيرة اللي غادي نقدمها ليك، حاول دير خاطر واخا غير مرة في حياتك لداك الدري الصغير، وتماك غادي تطفرها 100% في هاد البلاد. النقطة الأخيرة، ما تبخلش عليا بالمتابعة ديالك، حيت رانا خوت في هاد القناة. ودابا ما عليا غير نقول ليك stay hard.